اليوم عندي الطبيب هنايا في غرانويرز، هنايا في واحد pueblo ديال برشلونة سميتو التازما، لحقاش كانوا عندي واحد problema de salud قبل من كنت مريض، ودابا ان شاء الله راه عندي الموعد كندير واحد tratamiento معاهم cada 2 meses، cada 3 meses، وعندي واحد l'inyectable cada شهر الاخوان، cada mes الاخوان. ودابا راهم عيطوا لي حقاش الدكتورة ديالي اللي كانت مكلفة بيا هادي شحال شدت التقاعد. دابا شي 4 شهور الاخوان ما مشيت، وكيعطوني الدواء وكذا، هادي دابا شي 4 سنين وانا ناكل في الدواء الاخوان. المهم من راني كناكل في الدواء، دابا راني خليت ناكل، كرهتو الاخوان وكذا. ودابا الدكتورة دابا شي 4 شهور ولا 5 شهور كي قلت لكم ما جاتش الاخوان، ومن ما جاتش راه جات وحده اخرى. من ماشي، عفوا، من ما جات، قلت لكم شدت التقاعد، راه جات وحده اخرى الاخوان. من جات وحده اخرى، عفوا، هاد الشمس كضرب هنا. من جات وحده اخرى، دابا راه جات latina هي الاخوان، ما هضرت معايا، صونات لي، قالت لي خصك تجي لنا وكذا، نروح نشوفوا الحالة ديالي. قلت لها وا، قلت لها صافي غادي نجي. واليوم راكم كتشوفوا الاخوان عندي الموعد، راني في ال train الاخوان، ما عندي مع 11 وراها عاد 10:30 الاخوان. المهم راني غادي وغادي فرحانة الاخوان. وفي ال permis الاخوان، ملي كنت انا هادي ingresado في الخزمه هنايا هادي شحال الاخوان، في الوراق، في ال permis كانوا فالي ديال ال médico الاخوان، ديال ال vista، قالوا لي ولي خصك تولي ديرو. المهم وليت نديرو الاخوان. قالوا لي خصك نتايا ديك الورقه، حقاش انا هاد الورقة اللي غادي نمشي نطلبها لهم ديال بحال ديال estado de mi salud الاخوان، زعما كي راني داير في الصحة ديالي، واش انايا peligro para conducir ولا لا الاخوان. قالوا لي خصك تجيب لنا واحد. كنت انا جبتها قبل وعطيتها لهم وضربت عام وفالي كلشي، حقاش انا من مشيت présentيت الامتحان خسرت. خصك اول حاجة ضروري تدي هاد الورقة هذه باش تمشي ت présenter الامتحان. ما بقيتش عاقل الاخوان كي كيقولوا له، كدير واحد ال prueba، كدير واحد prueba de vista و prueba de conducir غير باليد بحال هكا، يعطيك واحد جوج مانيطات وتبقى تسوق بهم بحال هكا. ايوا ونجحت فيها، وكنت جبتهم هذيك الورقه، عطيتها لهم وكذا مع الدكتورة القديمة عطاتهاني. كانوا يقولوا لي غادي خصها تفوت لك 4 شهور، 5 شهور غادي يعطيوها لك. وقلت هاد الدكتوره، قالت لي لا لا، انا كنت مخلوع شوية الاخوان. الدكتورة قالت لي لا، غير في نهارها تديها. صافي شافتني الدكتورة وكذا، من شافتني الدكتوره، شافتني مزيان وكذا، عطاتهاني. الدكتورة الاخرى الاخوان كانت الله يعمرها دار الاخوان، الله يعمرها دار، واحد الدكتورة كانت تعطيني الورده الاخوان، كانت تعطيني الكادويات وكذا، كانت تهلا فيا الاخوان، الله يعمرها دار واحد الدكتوره. المهم الله يعاونها. دابا راه الاخوان واخا قاعود راها خدامه، عاد راها خدامه voluntaria في سميتو، في voluntaria في ديال السيدا، امراض السيدا وامراض، المهم ماشي امراض السيدا وبحال هذا، امراض مزمنة الاخوان. راه خدامه voluntaria ال jóvenes الاخوان و personas mayores. ايوا الاخوان، وراجلها كان حتى هو مدير ديال l'hospital الاخوان، وبنتها دكتوره. المهم عائلة ديال الدكاترة الاخوان، المهم عائلة ديال الدكاترة كدير كلشي، كيقراو غير على الاطباء وكيقراو على كلشي الاخوان. المهم عائلة ديال الاطباء وخانزين فلوس الاخوان. المهم الله يسهل عليها. وكندير هذاك الشيء الاخوان بالعشق الاخوان، كنديرو با gusto الاخوان، كنديرو الله يعمر هذا، كندير هذاك الشيء بالمحبة الاخوان. المهم دابا الاخوان ودابا هضرت مع هادي، صونيت لها. شتا الاخوان، لو كان ما كانتش جات هادي ونستنى واحد 4 شهور ولا 5 شهور الاخوان، عاد انت تجي هادي، عاد خص هي ضروري هاد الطبيبات هي اللي خصها تعطيني الورقه. والحمد لله الاخوان راها بعدا جات هاد الطبيبة هادي وصونات لي وحكيت لها، انا صونيت لهم الاخوان وحكيت لها l'affaire وكذا. قالت لي خصك ضروري تجي عندي عاد نعطيك هذيك الورقة هادي. ودابا راني شديت الموعد الاخوان، وشديت الموعد و déjà قالت لي رواح عندي باش نشوف كي راك داير، خاش بزاف ديال الوقت، mucho tiempo الاخوان sin veros، sin nos veros. ها هي الاخوان، شو واحد الرونجي الاخوان، هي واحد الرونجي الاخوان. الا عجبتكم بحال هاد الرونجات الاخوان خليوها لي في ال commentaire، ندير لكم الاثمنه ديالها الاخوان. المهم ايوا ودابا راني قلت لي نروح نتشافوا وكذا، وراني غادي عندها الاخوان. ورانا غادي نمشي نشوف شنو غادي تقول لي ان شاء الله الاخوان وكذا. واللي كيسول على واش الاطباء هنايا فابور ولا شي حاجه، الاطباء هنا فابور الاخوان، داخله في ال Seguridad Social، ولكن ماشي كاع الاطباء فابور فابور. بحال مثلا الاطباء ديال السنين، هذاك يدير لك les plaques ولا يدير لك كي سميتو هذاك الشيء، خصك تخلص. ولا زعما limpieza ولا شي حاجة خصك تخلص شي 10 اورو ولا شي حاجه. حقاش انايا كانت déjà كانت توجعني واحد السنة الاخوان، وكنت درت هذاك tratamiento معاهم الاخوان في برشلونه، في hospital ديال برشلونة الاخوان. هذه مده طويله، دابا شي عامين الاخوان، ما بقيتش عاقل على سميتو. الا بغيتيني اللي كتوجعوا شي ضرس وكذا وبغى شي ثمن مناسب، خليه عليه في الكومونتيرات وانا نقول له البلاصه، نبحث وكذا ونقول له البلاصة الاخوان. المهم وهذا هنايا في اسبانيا الا بغيت تقلع واه، دابا الا بغيت تقلع شي حاجة كتقلعها فابور، تقلع وكذا شي حاجة فابور، اليبره وهذاك الشيء كذا. المهم هذاك الشيء الخطر الاخوان فابور، بحال العملية الجراحية وكذا، الراديويات، هذاك الشيء وكذا، هذاك الشيء فابور الاخوان. وهذه مزيانه الاخوان. بحال دابا جارتي الاخوان هي مريضه بيديها الاخوان، هنايا في بناس هنايا الاخوان. انا شاد التليفون ما نقدرش نوريكم. هنايا الاخوان في هذا هنايا الاخوان مريضه تما، يديها ما تقدرش تبلعهم الاخوان. mais ما تقدرش تبلعهم، ما قدرش تبلعهم، مشكله. وعندها العرق هنايا عندها كيساطر لها الاخوان ومنفوخ، وحتى الرجلين منفوخين الاخوان، حتى الرجلين منفوخين. من عندها هادشي منفوخه الاخوان كتقول مسكينه كتحس بالياس. وعندها سميتو cadera، كتوجعها ال cadera الاخوان، وكتوجعها شنو اخر كتوجعها، عندها ال lumbares عاود الاخوان، كتوجعها lumbares، هاد ال dolores الاخوان muy molestos الاخوان. المهم ودابا راه غادي تمشي دير العملية على يديها الاخوان، غادي دير العملية وان شاء الله تخرج لها بخير الاخوان. غادي نمشي سميتو حنا غادي نمشي للطبيب وكذا. وواحد نزيدكم الاخوان، من ديت ال permis ومن بعد لقيت خدمه، كي عارفين نتوما انا خدام وكذا، واحد الاستاذة دابا شادة التقاعد، كانت خدامه في وقتها في هذاك الشيء ديال compañías ديال móviles الاخوان، هذيك الشركة ديال móviles، compañías وال redes sociales وهذاك الشيء هذا، هذوك كيخلصوا مخيرين الاخوان. كانت تجي في اياماتي الاولى، اول جيت هنا لل pueblo الاخوان، نحكي لكم شويه، كانت تهلا فيا حقاش عرفتني بها غير البلديه. كانت تديني للجبال، كانت تحوس بيا، كانت تديني للجبال نمشيو نديرو paseos، كانت تعلمني ال castellano، كانت تعلمني ال catalán. المهم كل نهار كنت الاخوان كنقرا عندها كل نهار. وشحال وفي الاول كنت نكرهها الاخوان، كانت تعطيني بزاف ديال ال deberes الاخوان، دير هادو دير هادو و sopa de letras، عاود دير هادو دير هادو. وكانت تعطيني كتب نقراهم وكتقول لك دير لي ال resumen ديالهم وشلا حوايج الاخوان، وكنت كارهها الاخوان، ما كانش تعجبني القرايه. انا من جيت ما كانش تعجبني القرايه، و déjà كنت مريض الاخوان شويه، ما كنتش في الوعي ديالي. ايوا كنت عاد الله يعفو عليا، كنت عاد نكمي وعاد كذا، وكنت شوية مريض شوية بعقلي الاخوان. وحقاش المخدرات كنقول لكم الاخوان بعدوا على المخدرات، المخدرات اللي كتخرج على بنادم الاخوان. المهم نكمل لكم الاخوان، صافي déjà صافي من بعد شافتني ولد الناس وكانت عامل مزيان وبخير، صافي رشقت لها عليا الاخوان. المهم بقات ترشق لها عليا الاخوان، صافي كل مرة نديني من هنايا نديو نتقهوى، كنديني القهوه، كنديني في واحد المؤسسات نقرا تما، كانت تعطيني clases تما، كانت تديني بعض المرات الجبل نطلعو مونطانيات. المهم كانت تحوس بيا. وهاد الاعوام التوالا صافي ما بقيناش نتلاقاو بزاف، من شافتني مزيان وكذا ما بقيناش نتلاقاو بزاف، قليل في كنتلاقاو الاخوان، قليل بزاف. ودابا ملي كنتلاقاو نجيب لها كادويات، ملي كنهبط للمغرب وكذا ربي يسهل عليا وكذا كنجيب لها كادويات من المغرب، كنجيب لها حوايج من المغرب، كنخلص عليها قهوة وكذا. ودابا الاخوان كتخلص عليا دابا في هاد الاعوام التوالا، ولات غير نتلاقاو غير باش نتحدثوا واش كيف فوت هاد، بحال مثلا 4 شهور 5 شهور ما نتشافوش، كتقول لي كيف فوت هاد 4 شهور 5 شهور. كيفوت، واش كلشي مزيان بخير. وكان المهم كنبقاو ندردشوا الاخوان وصافي، وطورت علاقتنا ورحنا مخيرين الاخوان. ودابا مشى قالت لي زكريا من ديت ال cadeau ديال ال permis. انا déjà هادي شحال من ديت ال permis الاخوان، راكم عارفين نتوما انا كن partager معكم كلش. ديت ال permis، من ديت ال permis وزدت تلاقيت الخدمة وكذا ومع البلدية وكذا، وصونيت لها البارح وقلتها لها، قلت لها شنو كاين ها وشنو كاين. قالت لي مزيانه زكريا، قالت لي وهي déjà الاخوان قالت لي من تهبط للمغرب وكذا رواح من تولي رواح سول فيا نتلاقاو. قالت لي راه ندير واحد البيتشيتو هاك انا وياك نجلسوا في القهوة نتقهواو. ايوا وقلت لها صافي. وجيت المغرب هذه شحال الاخوان ونسيتها وضربت المدة الاخوان. ودابا راني دابا الاخوان فكرتها، راك عارف الاخوان مع الخدمة ومع تماره ومع كل شيء الاخوان، راك عارف كي غادي تكون مسؤولية الاخوان. المهم سولت فيها البارح، قالت لي نتلاقاو على اليوم. كنت قلت لها واش نتلاقاو البارح؟ قالت لي دابا ما نقدرش، نتلاقاو اليوم. ايوا صافي الاخوان، قالت لي نتلاقاو اليوم. والصباح تصيفط لي كتقول لي زكريا، دارت لي مفاجاه، قالت لي زكريا نمشيو هذا النهار نتغداو في ال restaurant، نخلص عليك ال restaurant، نمشيو نتغداو تما، ناكلو تما الحوت وناكلو، وعاد المهم نمشيو ناكلو وكذا، ومن بعد نوصلك للدار باش تشوف الناس كي دايرة الاخوان والاخلاق كي دايرة. المهم الناس الاخوان الاسبانيوليين فيهم الرحمة الاخوان، الله يعمرها دار الاخوان، وفيهم الرحمة احسن من المغاربة. حنا المغاربة الاخوان فينا واللي فينا، كاين الجودة والكرم، كاين اللي بنادم يبغي يدمر على خوه. ماشي كاع الاوروبيين حنانين الاخوان، ولكن الاغلبية فيهم الاخوان فيهم الانسانية. شوف على ديور شحال زينين الاخوان، ديور واعرين الاخوان، ديور زينين. شي دار بحال هذيك الاخوان. المهم الاخوان غادي نمشي دابا للسبيطال وكذا، وغادي نمشي واش غادي تقول لي. وانا جبت الورقة الاخوان، هاي جبت الورقة غادي ن partager ها معكم الاخوان. ومن غادي نمشي هذيك البلاصة حقاش درت كلشي تما مزيان الاخوان، خلاوني ندير ال prueba، خلاوني ندير هذيك الماكينات، درت كلشي مزيان الاخوان. ودابا بقات لي غير هاد الورقة، نديرهم هاد الورقة هذا الاخوان وصافي، يعطوني واحد الورقة نجيبها لل autoescuela ونستنى هاد المدة هاي، نستنى واحد 3 شهور الاخوان ونساليو الاخوان مع هاد ال permis هذا، ان شاء الله يكون الخير الاخوان. الله يسهل عليكم الاخوان. هذا راه كنت هذا hospital الاخوان، هذا راه hospital، شوف النواحي هنا كي دايرة. ها هذا راه hospital الاخوان، هذا الكبير هذا اللي كنت فيه ingresado الاخوان، ماشي كنت ingresado، كنت فيها الاخوان على حساب ديال الوجوعات وكذا والمرض ديالي وكذا. ودابا هو الفيزم، هذا هو السبيطار الجديد، هذا كان قديم جديد، هذا عاد كيحلو جديد الاخوان. هو هذا Fundación Hospitalaria Centro de Salud Mental الاخوان، ها هو. المهم الاخوان راه الساعة و48، puntual الاخوان، خصك ديما تكون puntual الاخوان. المهم الاخوان كان واحد ال centro قديم كان تما، كان هادي شحال راه بدلوه، ودابا حلو هذا عاد جديد واعر الاخوان. شنو هو الاخوان؟ داير بحال الكهوف، تعرف شحال فيه ديال الزنقات الاخوان، تدخل تتلف الاخوان. المهم الاخوان هاي salud، هاي سميتو تاع hospital الاخوان، كبير hospital هذا hospital الاخوان. المهم هادشي كاع grandes كاع hospitales الاخوان، وتفوات فابور باش هادشي زين. ومهم الاخوان هادشي ما كان في هذا الفيديو، ما تنساش j'aime، partage، commentaire، وانضم عندي الصفحة باش يوصلك جديد. والسلام عليكم.